Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat fillah yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, mari kita sama-sama belajar membaca surah Al-Kahfi, surah yang ke-18, ayat yang ke-35 sampai ayat yang ke-39. Mari kita mulai. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi ودخل جنته وهو ظالم لنفسه ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما تبيد هذه أبدا قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي.
أكفرت بالذي خلقك من تراب أكفرت بالذي خلقك من تراب أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا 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 ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله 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 ما شاء الله لا قوة إلا بالله ما شاء الله لا قوة إلا بالله ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا إن
ترني أنا أقل منك مالا وولدا إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا صدق الله العظيم. Demikian sahabat fillah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.